وقال لي يا درواشة ولا الحبة وعدي يا نادي روبا. ايوا بالله وحدين ويزيدوا يا يوليلو وقال لي يا درواشة. على تحية المتتبعين مروة محبوبة. السلام عليكم متابعينا الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال وفي احسن الظروف. جديد ونهار جديد اخوتي في مدينة ازرو، انا وولد خالتي والاخ ديالي. شكرا اخويا. لا ماشي شكرا اخويا، الله يكبر بك. لا ماشي مشكل اخويا، الله يكبر. يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، الله يخليكم علينا. وهو بعدا الاخ ديالي بعدا عندكم شي كلمة. السلام عليكم المتابعين ديال اختي مروه، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. وحنا كنتواجدوا هنا واحد الحلبة هنا معروفة في ازرو، واحد الحلبة اللي زوينة وكيديروا فيها واحد الحريره تبارك الله ما شاء الله زوينة، والملاويه اخوتي ديال الشحمه. ايوا راكم عارفين. المهم كاسكروط ديالنا بسيط متواضع اخوتي، ولا يخطي عليا الاخ ديالي ولا يخطي عليا ولد خالتي، راه معنا المتتبعين ديالنا. ويعطيكم بعدا شي كلمة اخوتي، عطا شي كلمة للمتتبعين ديالنا. السلام عليكم، كي دايرين المتبعين ديال مروه؟ كنتمناو تدعموها ان شاء الله، راه هي كتستاهل، زوينة الله يعمرها دار وكدير محتوى زوين، وكنتمناو تدعموها ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يخطيك عليا وما يكبر بك يا ربي ويخليك صحتك ان شاء الله يا ربي حبيب. والاخ ديالي خوتي شنو نقول لكم، جينا هنايا لازرو ضروري اننا نسولو فيه، وخالتي جا معايا خوتي من الدار، وجينا خوتي للمحلبه اللي معروفة خوتي. قرب لهم الحريره. هانتوما خوتي سمحوا لي الا شهيناكم، بغينا غير نشاركوا معكم اخوتي الحريره، تشوفوا تبارك الله ما شاء الله كي دايرة، واحد الحريره زوينة، واحد الملاوي ديال الشحمه اللي صراحة زوينة خوتي. حتى هو هاد المحلبه كنت كنجي ليها من ايام يعني الدراسة ديالي، كنت كنجي لهاد المحلبه اللي صراحة زوينة وكتعجبني. وباش كتعجبني اكثر واكثر النقا ياك. واش نقيات المحلبه ولا ما نقياتش؟ الله يودي، داكشي عندهم زوين، داكشي طايب مزيان، داكشي هو هذاك. داكشي اخوتي نقي والله القسم الا داكشي زوين ونقي وفي المستوى، وعلى خاطرهم علينا يا ربي تا هما الله يسهل عليهم. الانسان هو اللي يعني يدير شي بحال هكا ويركز اكثر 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 اكثر، ويركز يعني على النقا. ضروري النقا ضروري، الجودة والنقا هي اهم حاجة، لان الا ما كانش اخوتي النقا راه ما كاين والو. بحكم اخوتي راكم عارفين بحال اخوتي الملوي ضروري يعني من النقا، وضروري ما اننا نتقاتلوا، وضروري ما اننا والله القسم حنا خدامين وفي نفس الوقت يعني هكا النقا وهذا. والله يسهل على الجميع يا ربي، الله يخليكم علينا اخوتي والله يكبر بكم يا ربي. بزاف ديال الحوايج اليوم استفدناهم اخوتي من اليوتيوب، استفدنا الوجوه بحالكم، استفدنا يعني متتبعين زوينين، عائلات كبيرة الحمد لله يا ربي كيتفرجوا فينا وكيتابعونا، الله يخليهم علينا يا ربي والله يكبر بهم. وهادشي اللي كاين الخوت ديالنا دابا ان شاء الله يا ربي غنشربوا اخوتي الحريره ونشوفوا خويا. خوتي تا جدينا الحريره قالك ما بغاهاش، بغا القهوة كيتشرط علينا. وشنو بان لك نتايا في هاد القضية هادي؟ الانسان هو ياخذ داكشي اللي بغا ياك وتشرط. هو قال لك راه بغا قهوة، بغا يريقل الراس، بغا يريقل الراس، وراه مبلي بالقهوة. اي بغا القهوة هو اللي بغاها خوتي. مرحبا والله القسم الا راه عزيز وغالي. شكرا للمتتبعين اللي كيسولوا فيه وكيسقسيو عليه، كنبغي نقول لكم الله يحفظكم علينا يا ربي والله يكبر بكم. ومن بعد ما شربنا خوتي الحريره وكلينا الملاوي الشحمه واخويا شرب القهوة، عاود لهم داك السيد اللي هضر لهم على القهوة، عاود لهم صراحة قلنا خوتي وخالتي بالضحك، قال لي على واحد السيد قال لك القهوة. ايوا بغيت قهوة، جا عند السربي قال له شنو بغيتي الشريف، قال له بغيت قهوة، جاب له قهوة قصيرة normal بحال normal. كيسحب له هو جاب له غير يذوق السكر ولا شي حاجة وغادي ينوض بحاله. مشى هو شربها كاملة، قال له عافاك راه هي هذيك جيب لي البريق باش راه هي البريق، قال لي راه هي هذيك غير جيب البريق. ايوا حتى خويا خوتي شحال نقول لكم، قاد الراس بهاد القهوة هادي. حنا خوتي بغينا الحريره مع البلاوي الشحمه حنا في الدار، يعني راكم عارفين اخوتي الشباب ضروري مع انه ماكل البلاوي ديال الشحمه والحريره. وتفكرنا الاجواء اخوتي ديال رمضان، حيت كلشي كاين عندهم تبارك الله، كاين الشباك كاين كلشي كيتواجدوا اخوتي هنايا في السويقه. ودور عند المتابعين ديالنا الناس اللي كيجيو هنا. محلابه دريافه راه معروفة هنا في ازرو، كاينه في ال centre في الدخلة ديال السويقه، باب المنصور صاحبي، باب المنصور. هذا خوتي هما الاجواء، وهذا هو ازرو. اش غنقول لكم، الاجواء اللي صراحة غزاله تبارك الله. وازرو عاوتاني كيكون منظر اخر وشكل اخر عاوتاني، الاجواء ديال النهار ماشي اللي عاوتاني كلشي كيخرج اخوتي، كلشي كيفوج. وهادشي اللي كاين الحباب ديالنا، مرحبا بكم. اللي بغيتي اخوتي الازرو مرحبا بكم، والف مرحبا بكم. تفوجوا واحد المنطقة اللي هي سياحية وزوينه. وتحياتنا للشلوح ديالنا، تحياتنا كبيرة. شوف شوف التحية مازيغا سنقران الشاب، الله يسهل عليهم يا رب. وتحياتنا كبيرة للناس اللي الناس اللي الكنيسات، تحياتنا كبيرة كبيرة. بوزمور ذات التخن كاين بوزمور وذات التخن خامورياز. يا خوتي ما تنساش حباب الزوج ديالي، لانه اش غنقول لكم الحمد لله يا ربي حنايا مشاركين كلشي. حتى دابا راه اش غنقول لكم، الكنيسات كنحسبها بلادي الثانية، كي كيحسب حتى هو خوتي هنايا الاطلس بلادو الثانية، حتى انا كذلك كنرتاح حتى انا معاهم وكنرتاح في وسط منهم. وهادشي اللي كاين الحباب ديالنا والله يخليكم علينا. ودابا ان شاء الله يا ربي حنا خوتي كلينا وعرقنا. بعدا اول حاجة خوتي هي الماكلة دار الناس شاورين لي قال لك الا ما كليناش ما درنا والو. فعلا اخوتي ناكلو باش نقدروا نتحركوا ونفوجوا ونخرجوا حنا مع بعضياتنا. والله يسهل على الجميع يا ربي. حنا نشاركوا معاهم شي دويره هنايا خوتي ازرو. مرحبا بكم في ازرو، ها les cafés بالنسبة للبنادم اللي بغا يتقهوى وهذا كلشي كاين. انت كلشي كاين تبارك الله. هذه هي ساحة الحمام اللي معروفة هنا في ازرو، اي واحد كيجي من شي بلاصة راه كيجي يدخل لهنا. باش كيبغي شي حد اخوتي يعني يقول لي زعما جاجي كيدير هاد البلاصة هادي بالضبط باش ينعت ليه بالضبط، كيقول له راه غوري بالصحيح حمامن. هادي عاوتاني كافي بلال راه معروفة في ازرو بزاف، الناس كاع اللي كيجيو لهنايا تيتقهواو فيها ومعروفة كيكونوا فيها الفنانة بزاف. وازرو راكم عارفين كتعتبر مدرسه فنية، كاع الفنانة كاينين هنايا، وازرو معروف بالفن وتحية للامازيغ فين ما كانوا. الامازيغ راه هما كلشي، هما السكان الاصليين ديال المغرب. اييه هادشي اللي كاين. ازرو بلاد زوينة. ضروري خاصني نجي لهاد القهوة ديال بلال، بحال قلتي هي المسقط ديال الراس. فاش كنجي لازرو خاصني ضروري نتقهوى فيها، كنلقى فيها راحتي بزاف. وهادشي اللي كاين الاخوان. ها انتم ازرو كاين هادشي ديال يعني كنكتبوا ولا شي حاجة، يعني هادشي ساهل مزيان. ازرو راه باين بالنسبة يعني هاد البلاصة هادي الصاكه ديال الدجاج، هادي الصاكه معروفة قديمة كاينه من هادي، واقيلا هي اللي كانت موجودة هنايا في ازرو كاع. اول مرة كتبنى شي حاجة هنايا كانت هاد الصاكه هادي. بالنسبة للناس اللي بغاو يتقداو داكشي ديال السبنيات وداكشي راه كلشي كاين هنا في القيصريه. قيصرية فيها كلشي، داكشي تقليدي، داكشي ديال الاعراس، ديال les زور ديال العيالات، الجلالب. وانت دابا اللي غتقولي لهم هادشي ديال العيالات راه ماش نعرف انا. التواب كاينين البيجامات، كاينين الجلالب، التواب ديال الجلالب، الطلام هكا خوتي، الصالونات تبارك الله داكشي زوين. وكاينين الذهبية، كاينين اخوتي القيصريات هنا ديال الذهب. القيصريه ديال الذهب راه معروفة هنايا بزاف. ها هي كتدخل من هنايا، ها هي تمايا. جميلة المتتبعين ديالنا صراحة كلشي كيتواجد هنايا وكلشي كاين. المتتبعين ديالنا واش تضربوا معنا شي دور اخوتي مرحبا بكم، نسيروا ونسالوا المتتبعين ديالنا معنا. اييه داكشي اللي كاين ضروري. وهانتوما خوتي هادشي اللي راه في ازرو تبارك الله ما شاء الله خوتي، هي السرقة لداخل تبارك الله ما شاء الله. وهانتوما. هانتوما يا الحباب ديالنا كما كتشاهدوا معايا خوتي، راني في السويقه المتتبعين ديالنا في ال centre ديال ازرو، وجبتكم واحد البلاصة اللي غنقول لكم ما كاينش شي واحد اخوتي اللي كيجي لازرو وما كيجيش عند هذا الشخص هذا اللي غنوريه لكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. واحد الشخص اش غنقول لكم، الضحك اخوتي والنشاط والكشوبي، وكيضربوا الناس عند الطرقان باش يجيو لعندو المتتبعين ديالنا. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. اللي هو شنو هو؟ اجيب شي عندنا نشوف. بسم الله بسم الله. اخوتي باش نعرفوا راه ما كنخبيو عليكم حتى شي حاجة، اي حاجة كاينه شاركوها معكم. درتي لاباس عليك؟ بخير. السلام عليكم. يا مايكل المتتبعين، مايكل ازرو، مرحبا بالمتتبعين والمحبين ديال القناة وديال الاخت مروه جارت محبوبه. مرحبا بكم، مرحبا بكم عند مايكل ازرو. وبغيت واحد المعلومة نزيدها لكم بانني ما بقيتش على الشارع، راني دخلت تحت القيصريه القديمة حدا مقهى ديال بلال اللي جا اليوم مقهى في المحل القديم. مرحبا بك ولا حال جديد قريب راه قريب والمحل القديم وسط القيصريه، من بعد 20 متر توصلوا عندي. ومرحبا بالجميع، لان كلشي اخوتي اش غنقول لكم، والله القسم الا بزاف ديال الخوت اخويا مايكل تيضربوا عند الطرقان ويمشيو الحمد لله. والله العظيم فاش كنمشي عند العائلة ديال الزوج ديالي الخميسات ولا تيقولوا تحية بعدا من هذا المنبر الناس ديال الخميسات، تحية الناس الخميسات، تحية الناس الخميسات. الزوج ديالك اختي الله يتاويكم. كنمشي انا والزوج ديالي اخوتي عنده هكا ويعمر لك لياك على حساب الطوموبيل، ونمشيو لعند واحد الانسان طيب اخوتي وضحوك تبارك الله ما شاء الله. والله الا شرف هانتوما المحل ديالو اخوتي، مرحبا بكم. وغادي نهدي لهم واحد المقطع غنائي. يا سير سير ضروري إمازيغ، تحية الإمازيغ العالم كاملين. مرحبا منكم واحد المقطع أمازيغي دابا. مرحبا وتحياتي للجميع، ونتمنىكم تدعمونا الاخت مروه راه بدات وبغينا تزيد ان شاء الله القدام باش ان شاء الله التدعيم ديالكم ان شاء الله. ومرحبا دائما بكم، مرحبا بكم عند يوسف مايكل. ياك يعني ما شافش مايكل راه ما شاف والو. مايكل هو ازرو. يا اختي مروه شرف لي وتحية خاصة ليك كاع لجميع المتتبعين ديالك، واحد واحد وواحدة واحدة، وداخل وخارج ارض الوطن. مرحبا بالجميع. هي تحية لمروه على مروه. عطية البندير. هاديك النشاط. تحية الإمازيغ. ايوا تحية المتتبعين مروه محبوبه. هذه كانت اجمل تحية كنحييو بها الناس والمتابعين ديال قناة مروه. والله يحفظك يا اخي يوسف مايكل، الدواء ديال الاكتئاب، الدواء ديال الاكتئاب. احتراماتي المتتبعين ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن، كنقدموا واحد التحية كبيرة كبيرة لخوتنا الناس ديال الجالية اللي كينتقدوا هذه الاجواء، راكم عزاز وغاليين والله القسم الا راكم ديما في البال ديالنا. والناس ديال الجزائر بطبيعة الحال اللي راهم خوتنا ومشاورينا وديما خاوه خاوه، الله يكبر بكم يا رب. والله زوين، وذوق خويا مايكل زوين، والديكور زوين، تبارك الله ما شاء الله كلشي زوين. ها انت المغرب في الدم وموزون، موزون التقاليد ديال الاطلس. ها انتم اخوتي ما شاء الله. هكاك سير الله. اسمع، بغيت كان بقلبي شاهد علي ربي وقلبي راكي سكنان، حبابتي لموني ما بقاوش يحبوني قلبي محلاه. بغيت كان بقلبي شاهد علي ربي قلبي راكي سكنان، حبابتي لموني ما بقاوش يحبوني كل ليلة بالغاب. لما نحكي لما نشكي وحيد بحداها خلي الوالي لا تقولي لواه، ما كيفوش حبوني لا تزوج، شوفيك الحبيبة لا تقولي لواه. هاديك بغيت كان من قلبي جهد علي ربي وقلبي غادي سكنان، قلبي غادي سكنان. شكرا لكم، تحياتي. الله يديهم الله يجعل ربي يسهل عليك خويا مايكل عزيز علينا والله القسم، وتا هو ولد بلادنا وكنعرفوه من ايامات الدراسة ملي كنقرا هنايا كنمشيو عند خويا مايكل وتزوجت وانت يعني وراني مازال كنجي عند خويا مايكل. مرحبا والله الا عزيز وغالي، الله يجعل ربي يسهل عليك. انسان طيب، وهذه هي البلاصة خوتي لاش تحول. الناس اللي كيجيو يسولوا على خويا مايكل راه قريب البلاصة اللي قلتي ليه مايكل يجيبك حتى المحل والله يكون فرح. الله القسم. ايوا لا يخطيك اخويا مايكل، الله يكبر بك. عندك شي قناة اخويا مايكل؟ كاينه القناة ديالي مايكل ازرو. مايكل ازرو خوتي اللي بغى يدخل عنده يتواصل معاه. مايكل ازرو المتتبعين ديالنا، والله يكبر بك. الله يكبر بك اختي ان شاء الله بينا، الله يعطيك العز اختي ومرحبا. الامور ديالك يا ربي، وشكرا لك. وهذا هو الفيديو ديالنا المتتبعين ديالنا، والله يخطيكم علينا، شجعونا خوتي les j'aime ديالكم و les commentaires ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي يكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. كاينه ولا ما كايناش المتتبعين؟ كاينه ان شاء الله، حنا جينا بحال سمينا على قلوبهم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي الحبيب، الله يكبر بكم يا ربي والله يخلي لكم صحتكم. ودابا ما بقى لنا غير نقول لكم مع السلامة، تحياتي.